بسم الله على أهلي ومالي وولدي بسم الله على ما أعطاني الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر وأعز وأجل وأعلم مما أخاف وأرجو السلام ولن تنام فلا إله غيره اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان ومن شر كل جبار عنيد وما تولوا فقل حسبي الله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين